بيبدأ فيلمنا بمشهد في الغابة، وبيكون في مجموعة من الصيادين بيقدروا انهم يصطادوا قطيع من الأسود. بس بيكتشفوا انهم للأسف في أسد قدر انه يهرب منهم، وبيكون الأسد ده هو أكبر أسد في القطيع وأشرسهم. وبحكم خبرتهم بيعرفوا انهم لو ما قدروش يصطادوه هينتقم منهم ويموتهم كلهم. فجأة بيسمعوا صوت استغاثة، وبيلاقوه ان واحد زميلهم وبيطلب منهم انهم يهربوا، وبيكون مصاب. واثناء هروبهم بيقع واحد فيهم في فخ من الفخاخ اللي هم نصبينها، وبيظهر الاسد وبيقتله. بعدها بينتقل بينا الفيلم لقصة روكي وبناته ميري ولارا وصديق والدهم مارتن. وبتكون امهم ماتت بعد مرضها بالسرطان، وبيكون روكي طبيب وصديقه مارتن حارس للمحميات الطبيعية، وبيكونوا لسه واصلين للقرية. في اليوم التاني بياخدهم مارتن في رحلة برية، وفي طريقهم بيشوفوا الحيوانات وبيبدأوا انهم ياخدوا صور ليهم، وبيكونوا مستمتعين جدا. وبيوصلوا لمايكل صديقهم واللي بيكون مسؤول عن مراقبة قطيع الأسود، وبيبدأوا انهم يحضروا أسلحة للتخدير. وبيبدأ مارتن انه يلعب مع الأسود اللي بيكونوا عارفينه، وبيشوف مارتن واحدة من الإناث مصابة برصاصة في إيديها. وبيقول لهم مارتن إن في قرية قريبة منهم فيها صيادين غير شرعيين، وإنهم أكيد هم اللي عملوا كده، وإنهم لو هم اللي عملوا كده لازم يبلغوا عنهم. وبيوصلوا للقرية وبيلاحظوا إن القرية هادية وفاضية، وبيلاقوا إن السكان مقتولين. وبيقول مارتن لروكي إنه يخرج بناته بسرعة. وبيسمع روكي صريخ بنته ميري، ولما بيجري عليها بيلاقوها شافت واحدة ست مقتولة، وجنبها بقرة ضخمة ميتة ومتاكلة بطريقة بشعة. وبيهربوا كلهم بسرعة من القرية، وبيحاول مارتن إنه يبلغ مايكل باللي حصل، بس الشبكة بتكون قطعة من المكان. وبيظهر قدامهم فجأة في الطريق شخص مصاب، وبيكون مارتن عارفه، وبيحاول روكي إنه ينقذه لكن ما بيلحقش والراجل بيموت. وبيسمع مارتن صوت الأسد وبينزل الغابة علشان يحاول إنه يوصله، بس ما بيلاقيش حاجة وبيشوف آثار لرجلين الأسد. فجأة بيسمع روكي صوت مارتن، ولما بيجري علشان يشوفه بيرجع تاني بسرعة للعربية، وبيكون الأسد وراه بيهاجمه، وبيلحق بالعافية إنه يدخل جوه العربية اللي بيهجم عليها الأسد، وبيشرخ الإزاز وبيتعلق في رجلين روكي. وبتقدر لارا بنته إنها تسوق العربية بسرعة، وبيخبطوا الأسد في شجرة وبيخلصوا منه، وبتتعطل بيهم العربية على حافة الجبل. وفجأة بيتصل بيهم مارتن على الراديو، وبيكون مصاب وعنده نزيف، وبيطلب منهم إنهم يفضلوا في العربية لحد ما توصل لهم المساعدة. وبيحاول روكي إنه يشرح له إزاي يوقف النزيف، وبيحاول مارتن إنه يسخن السكينة ويعمل كي للجرح، وبيصرخ بصوت عالي. وبيقول له روكي إنه هيجيله علشان ياخده، بس مارتن بيقول له إن الأسد خلاص قدامه ومش هيلحق يعمل حاجة. بيكسر روكي الصندوق اللي في العربية وبيجمع بندقية التخدير، وبيقول لمارتن إنه هيجي ياخده. وبيمنعه مارتن وبيقول له إن الأسد مشى من قدامه، وإنه ممكن خلاص يكون قريب منهم. وبيقول له إن لو قدر إنه يوصل لمكان عالي وقدر إنه يسيب الأسد، ده هيخدروا الوقت يخليهم يقدروا يعملوا حاجة. وبيطلع روكي فوق العربية، وبتنزل لارا علشان تحاول إنها توصل لمارتن. وبيهجم الأسد على روكي وبتقع منه البندقية، وما بيقدرش إنه يسيب الأسد، وبينزل روكي بسرعة تحت العربية. وبتجري لارا وبتقدر إنها توصل لمارتن، وبتاخده وبتحاول ترجع بيه للعربية. وما بيقدرش روكي إنه يسيب الأسد، بس ميري بتقدر إنها تغرز المخدر في جسم الأسد بإيديها، وبيتخدر الأسد. وبتكون لارا وصلت بمارتن للعربية، وبيحاول روكي إنه يوقف النزيف لمارتن، وبيروح مفعول المخدر بسرعة، وبيبدأ الأسد إنه يتحرك حوالين العربية. وبيجي عليهم الليل، وبتبدأ المية اللي معاهم تخلص، وما بتكونش وصلت لهم أي مساعدة. وبيقول لهم مارتن إن الأسد مش قاصد غير إنه ينتقم من الصيادين اللي قتلوا القطيع بتاعه ومن قريتهم بس، بدليل إنه ما قتلوش لما هجم عليه ولا قتل أي حد فيهم. وبيقول لهم إن الحل الوحيد إنهم يفضلوا في العربية لحد ما توصل لهم المساعدة. وفجأة بتقف قدامهم عربية بيكونوا الصيادين اللي بيدوروا على الأسد، وبيطلب منهم روكي إنهم يساعدوهم ويوصلوهم لأقرب مكان. بس أول ما بيشوفوا مارتن بيهددوهم بالسلاح، لأنهم عارفين إن مارتن هيبلغ عنهم. وبيخطفوا بنات روكي وبيمشوا. وفي اللحظة دي بيهجم عليهم الأسد وبيقتل كام واحد منهم، وبيجري وراه الباقي بالسلاح. وبيكون روكي عايز يهرب بعربية الصيادين، وبيبدأ إنه يدور على المفتاح وعلى الشخص اللي كان سايق العربية. وفجأة بيظهر له الأسد فبيطلع فوق شجرة، وبيقدر روكي إنه يوصل للشخص اللي كان معاه مفتاح العربية، وبيكون بيموت وبياخد منه المفتاح واللاسلكي. وفي الوقت ده بيكون الأسد بيهاجم العربية اللي فيها مارتن والبنات، وبيقول لهم مارتن إنهم لازم يخرجوا بالعربية بسرعة قبل ما تقع من على الجبل. وأول ما بيخرجوا بتقع العربية وفيها مارتن والأسد، وبيقرب الأسد من مارتن اللي بيضطر إنه يفجر العربية، وبيموت الأسد وبيموت معاه مارتن.
وبيرجع روكي بسرعة يطمن على بناته اللي بيكونوا مصابين، وبيجري يطمن على مارتن وبيعرف انه مات لما بيلاقي العربية بتتحرق. وبياخد روكي عربية الصيادين ومعاه بناته وبيتحرك بيهم، وبيقف في الطريق عند المبنى اللي فيه مايكل صديقهم علشان يسعف بنته اللي بتكون مصابة، وفعلا بينجح انه يوقف لها النزيف. وفجأة بيظهر الأسد في المكان وبيكون لسه عايش، وبيستخبوا البنات وبيقدر روكي انه يضرب عليه نار وبيهرب الأسد. وبيقفل روكي على بناته وبيحاول انه يوصل لحد يساعدهم، وبيهاجم الأسد روكي اللي بيحاول انه يقتله، بس الأسد بيقدر انه يبهدله وبيصيبه إصابات خطيرة. وبتشوف الأسود اللي في المحمية المعركة اللي ما بين الأسد وما بين روكي، ولأن الأسد بيكون غريب عن القطيع بتاعهم بتهاجمه الأسود وبتقتله. وفي الوقت ده بيكون وصل صديقهم مايكل ومعاه المساعدة، وبيكون روكي فقد الوعي وبيصحى يلاقي نفسه في المستشفى، وبيكون هو وبناته بخير. ولحد هنا بيخلص الفيلم. ما تنساش تشترك في القناة ونشوفكم الفيلم الجاي.